واحد السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس؟ وجيت اليوم ندوي لكم على واحد الموضوع مهم جدا للغايه، الا وهو هاد الضجة وهاد الشقلبان الكحل اللي نايض في الدنيا، وخصوصا عند الشبابية، فيما يتعلق بالموطور، بالماطر. هاد القانون ديال المطابقة اللي داروا، قانون المطابقة اللي معنيته انه هذاك الشيء اللي عندك في la carte grise ديال الموتور هو اللي خص يكون في الموتور نيت. الا عندك مثلا 50 centimètres cubes، خصها هي اللي تكون في la carte grise، ما يلقاوش عندك 120. ماشي نتايا تشري لي، الله يرحم الوالدين، تشري لي موتور نتايا ديال C 50 ودير ليه 120 ولا 90 على الاقل. المطابقه، وراهم جابوا واحد الماكينات سميتهم اللي كيقيسوا السرعه، speedomètre، وراها الغرامات ما سهلة شيء والعقوبات. دابا ولا الانسان خصو ينضبط للقانون. هذا القانون هذا اللي داروا اسيدي بانه الا كان عندك الموتور ديال C 50 راه ما غادي يوقفك حتى شي واحد، ما غادي يمنعك حتى واحد. الا كان عندك ال C 49، C 50، ما غاديش تفوت في السرعة 57 كيلومتر في الساعه. ولكني الا مشاو حتى لقاو عندك مثلا شريتي النهار الاول بشي 3000 درهم ولا 5000 درهم موتور ديال C 49، C 50، يعني السيلاندر 50، وانت ركبتي ليه 120، بحال دوك الفزاغل، دوك المغصوبين اللي كيبقاو يدوروا لنا في نصاصات الليل، وليدات الفاشوشو اللي كتلقى الماما شاريه ليه موتور حيت جاب البكالوريا بال rachetage، شاريه ليه موتور وكيبقى يزعزع ويتقحبن علينا وهز صاحبته وخدام كيدور لينا هنايا في الليالي والناس نيام. راه الا لقاو عندك راه النكاح المبرح. إيه باش نقول لك، تجمع قصاصتك علينا هنايا اولد الفشوش. الا امك كتبغيك حنا ما كنبغيوكش. انا ما ولدتكش من اللور ولا من القدام، سير عند امك اللي ولداتك تخلص عليك الذعيره المالية ولا تدعرك ولا دعرها ولا بدا تدعق انت وياها كاع. دابا اللي كنبغي نقول لك انا دروك اوليدي اولدي العزيز هو انه هذاك العصر ديال السيبات سالا. وانا شفت كذا من واحد هنا عندنا في مراكش بدا كيبكي وكينخطط عليا هنايا، تيقول لي اشنو ما شنو شي اهلكونا، كنا كنسترزقوا الله بهذا الموتور هذا، ناضوا داروا لينا دابا نبقاو نمشيو اسيدي ب 57 كيلومتر في الساعه. 57 كيلومتر في الساعة ديالاش؟ اشنا هي؟ اش غنقضيو بها؟ ما لعبه شيء، ما ساويه شيء. لانه الا جيتي غير حدا واحد العقبة وانت طالع راه ما يقلع لك الموتور حتى تطلب تسليم والتيسير وسبعة رجال. وان داك الموتور راه خصك تنزل اسيدي عليه وتبقى انت اللي مقود وماشي هو اللي مقودك، بحال داك القصة ديال جحا والحمار ديالو اللي كيهبط هو يبقى هو كيسوق الحمار والحمار مرتاح وجحا في الجحيم الذي لا يطاق. قال لك اسيدي الا كنتي عقبه ولا حدوره، الحدوره خلاص ما عندنا معاها مشكل، ما عندنا كسر، ولكن العقبة الا جيتي تطبق القوانين ديال داك الموتور الصغير، داك ال moto bécane، وتمشي تشري ليا داك ال C 49، C 50، وتمشي ب 57 كيلومتر في الساعة فما تحت، والله يا امك لا قلع لك في العقبه، خصك تنزل وتدفعوا. هادشي الا كنتي هاز غير فلاقك بوحدهم، غير مصاصتك، وتغني كنت تكون هاز معاك الوالدة ولا الصديقة ولا البعلوكي ولا البعكوكي ولا البرقوقي ولا الطنجياتي، تكون طالع في العقبة وإلا تحرك لك وليدي حربش حربش. انا هانت كتبها لي في التعليق. كيبكيو دابا ويشكيو، تيقول لك اسيدي ملي كنا كنشريو الماطر ديال ال C 50، 50 cc، ال cylindre د الموتور ديالهم، وكنا كنشريو لهم، كندخلوا عليهم التعديلات، يعني كنزوروهم وكنبداو نمشيو بديك 90 على الاقل، ال C 90، كنا قاضيين الغرض، كنا قاضيين الغرض، وعلى الاقل نهز فلاقي وفلاق الزوجة ديالي ولا الولد ديالي المسخوط كنقضيو به الغرض، ولا الصندوق ديال الكلوفو ولا شي حاجة من هذا الشكل هذا ديال الوجبات المتعفنه السريعة، ديك اللي كيقولوا عليه خانز وبنين، واش فهمتي؟ وكيضرب الودنين. ودابا ما بقى مثلا شي ينفع، ما بقى شي ينفع. مول كلوفو ما يهز حتى فلاقو دابا بداك ال C 49، ال C 50، 57 كيلومتر في الساعه. علاش هما داروا هاد؟ هاد القانون د المطابقة، وجابوا ال speedomètre من الخارج اللي كيقلب السرعة ديال الدراجات الناريه، لان المغرب كثر فيه داك شقليبان، داك الوليدات د الفاشوشو، داك التعيريض في الليل، عيروض كينكو كيتم غادي لي في نصاصات الليل وغادي على رويضه واحده، عجله واحده، وهاز نيفو للسما، والناس كيدعيو فيهم، ما بغاش سيدي ربي يضربو يقردو. خلاص كنعياو ما ندعيو في دين امهم بالقرد ولا بغاو يتقردو. ودنينا اللي كيتقردو وصحتنا ونعاسنا كيتقرد على جوج وثلاثه، ولا فقنا ما بقى لنا نعاس. صافي سلام يا حتى مطلع الفجر. اشتي هاد المساخيط الوالدين، هاد كبارين الفلاق. ودابا جا القانون قال لك اسيدي علاه مالنا حنايا المغرب دائما متخلفين في كل شيء؟ غادي نبداو اسيدي نديروا القانون ديالنا مطابق للقوانين الدوليه. واش عرفتي هذاك مسخوط الوالدين اللي كتحتج دابا، واش عرفتي في الخارج بعد الادبيات والكياسه ولا بابا باش تسوق الموتور؟ ماشي غير يجي حل فلاقك وطلع بحال طالع فوق الحماره. لا، غا باش تركب في الموتور خصك تلبس الجاكيطه وتلبس السروال، ما تمشي ليش بالشورت وباقلك تيشطحو ابو باقل، وغادي تلبس لي الجاكيطه ماشي التيشيرت كتبغي لي الزغب المعفن المزفر ديال الصنان ديالك، وغادي تلبس ال casque ماشي دير لي الكويبات بحال حط شي قلم ولا شي ذكر فوق راسك بلا قعلوز، وغادي ليا باش زعما تعنب ليا على الفتيات المتعفنات بحالك، المغصوبات بحالك المغصوب. والله ما تلبس ال casque. في الخارج تلبس ال casque والجاكيطه والسروال وتلبس الليغات من الفوق وتحترم القوانين السير، ماشي بحالك انت ابو فراكح اللي كطيب ليه مازال ميمتو ولا كياكل في السناك والهامبرجر ويمشي ليا هنايا مفلعص لي في الزناقي، ما يعرف stop، ما يعرف ممر الراجلين، ما يعرف l'interdit، ما يعرف الليل من النهار. ولا كاع تلا مثلا واحد النهار لاحو الحظ ديالو التاعيس لواحد ال barrage، واحد الصد قضائي مثلا د البوليس، اش كيدير؟ كيضرب فيهم ويزيد، ولا كيبدا يزاوق ويبكي، كتسالى العنتريات اللي كيدفع حدا جمتو حدا ميمتو حدا، كيبدا يبكي ويشكي: انا هي وليد، انا هي قاصر، انا هي صغيور، ديروا فيا اللي بغيتو. دابا لا، دابا ولا المغرب خصو داكشي المطابقه. ما منعكش اوليدي انك تشري موتور، سير شري حتى الهارلي، شي الهارلي الا قديتي عليها بوفراكح اقاصح العنقره، الا قديتي على الهارلي حتى على السيميل شري السيميل ماشي مشكل، لا عندك باق لها، ولكني غادي تمشي دير ليا ال permis. شتي الموتور يفوت السي 50 خصك ال permis وخصك la carte grise، وداك الشيء اللي في la carte grise هو اللي يلقاو عندك في الموتور، ماشي التفليه ولا l'assurance. عوادك الساعة سير ليا من طنجة إلى لقويرة، ولا سير حتى لنهر السينيغال كاع، ولا القطب الجنوبي، ما همنا شاي، ما شكمنا شاي، ما سوقنا شاي. ولكن باش تمشي لنا بالموتور، تشري الموتور Motobécane 49 ولا 50 وتلصق ليه 120 وتبقى تزعزع عليا هنا في نصاصات الليل، وسير تقود. انا نقول لك من دابا عاش القانون، عاش القانون. اشكون انت في ملك الله باش تفعفعني في حزاق نعاسي؟ شكون انت؟ وطبق القانون ولا سير على ركابك، ولا نوض مع 4 الصباح وقبض الطوبيس، قبض الطوبيس، ولا دير كيما داروا الاخرين، باع موتور وهنانا وسير شري لك عاوتاني شي سبرديلا واراك سيدي الرياضه، دوب دوك الشحوم ودوك الفلاقاتي. وسمعتي ولا ما سمعتيش شي؟ هذه نصيحة نعطيها لك. راه دابا الضاعي راه تحصل، راه عرفتي كون تحصل، راه داك الموتور انت اللي شاريه ب 3000 ولا 5000 درهم، راك غادي تحط عليه من ديك 3000 درهم حتى ربما ل 3 المليون توصل، الا ما ضربوك عاد وليدي بالحبيب بيس، لان كثروا الكصايد، كثر التفرعين، كثر التفنطيز. وكنشوفوا مثلا ما بصاب دابا كون كان هم سخوط الوالدين اللي كيطيح وكيهنينا بعدا، اللي نقص من الشياطين تيخف على الملائكه. دابا كيطيح مسخوط الوالدين المفركح الفركاح العلكي، وكاينوض يطير الموتور ويطيح على الطوموبيلات ولا على المارة مساكن اللي ما عندهم كاسار. اش بيت سيدي انا بهاد الحزاق كامل كاع؟ انا ملا كاين بحال هادو ندخل لداري ونشد عليا كاع. والحمد لله اللي جا القانون هنانا منهم. دابا غادي تمشي تشري الموتور، تشري الموتور علاش ما قديتي ب la carte grise، واللي عندك في la carte grise هو اللي خص يكون في الموتور. ولا بديتي تقول لي لا واه البيستون، الا مشيت انا بال C50 ال piston ما غادي يفوت لي شي 57 كيلومتر، ولا يضربوني بالضعيره ونصبح انا هذا وهذا. ولا الا كنت هاز فلاقي هذاك الموتور اصلا كيوزن 120 كيلو وانا فوق منه بغل كنوزن 100 كيلو، فلاقي محلولين، ونوض عاد نهز معايا شي خماجه كتوزن 120 كيلو ونبقاو غاديين. طبعا راه ما غادي، راه العجب، راه راك انت راك وليتي ولي الله الا تحرك هذا الموتور، راك ولي الله، راك انت هو الراجل الثامن سبعة رجال ابو فلاق. وسمعتي؟ ودابا شري الموتور اللي بيتي وقاد ليه وريقاتو، ولا قبطك رجل الامن اعطيه التحية والسلام وقول له انا سيدي اللحية اللي نبوسها نكرطها، يلقى كل شيء عندك مقاد. ولا انت قبضتي واحد C50 وانت ركبتي ليه 90 ولا 120 بحال هاد القلوفويات اللي كيطيروا يمينا وشمالا، ما كيعرفوا لا stop ولا هذا ولا هذا، خصو غير يوصل داك الخانز لديدو ومعفون، يوصلوا خانزو بنين، يوصلوا لداك المفرقحين بحالكم، وشي غزلين يا خويا وشي حوايج كي موسخين وشي سبرديلات. انا والله الا كنشوفهم وكنشوف دوك الصنادق ديالهم والحموم والغائط طالع عليهم، الا كان عيف اباز لهذا الجيل هذا تقيمش ما يحشم ما يغمش اللي كياكلوا هاد الشيء هاد الفزاغيل. اش بيتي تاكل الميكروب؟ الميكروب. ايوا سمعتيني؟ غادي تشري وليدي الموتور وغادي يكون داكشي اللي في la carte grise هو اللي عندك في ال moteur. Speedomètre ملي قبطك غادي يلقاوك en règle، انت كان numéro واحد، يقول لك برافو عليك، انت مواطن شريف، مواطن صالح ماشي طالح. وإلا بغيتي دوك الموتورات ديال التفلعيس من ال départ وليدي، من ال départ شري الموتور اللي بيتي، شري ديال 90 120 حتى الهارلي كما قلت لك الباغلي، ويكون داكشي اللي في la carte grise هو اللي عندك في الموتور، لا اقل ولا اكثر. غادي تمشي عافا وليدي ملي بغيتي نتايا الموتور المفلعص، فهمتيني؟ على قدر اهل العزم تاتي العزائم. انت ملي بغيتي المسائل ديال العظمة حتى انت راك وليتي عظيم، ملي انت عظيم غتمشي نعم سيدي دوز لي ال permis وتقبض داك رخصه السياقه، حيت نتايا وليتي من السائقين الكبار. وغادي تكون دير لي l'assurance، تخلص واحد 30,000 ريال، 30,000 ريال، ريال كينطح ريال. نتوما اللي كتبكيو لي على 14,000 ريال باش تعلم باباك تبقى دوز ليا في الليل وتفلعصني وتفيقني من النعاس. هادي غا الدعاوي ديالك ديالي انا اللي خرجت فيك، دعاوي الشريف، الشريف البهجاوي، سمعتيني؟ خرجت فيك. غادي دير ليا ال carte grise مقاده، وغادي دير لي ال permis، وغادي دير l'assurance ديالك، وغادي تمشي داك الساعة لابس ال casque وتحترم les stops وتحترم لي رجل الامن وتقردف ليه تقول له صباح الخير سعادة ال commissaire، واخا يكون هو هي بوليسي عادي انت قول ليه ال commissaire. حنا راه كنا كنتلاقاو هي شي معلم واخا كيكون كاع كيضرب الطاسه كنبوسو له راسو، سعادة الاستاذ كنقولوا له، كاد المعلم ان يكون رسولا واخا هو طوايصي. وسمعتي اجي القمش اللي كضربوا والديكم امسخط الوالدين الخانزو البنين، سالت لكم دابا، ما بقاش التفركيح والتفنطيز وليدات الفاشوش في نصاصات الليل. واخويا الفروسية خصها الفلوسيه وانت فارس كبير، ايوا يلا حك حط المبلغ الكبير باش تكون فارس كبير يا بقاع كبير. عاش القانون.